سولتوني واش الفيتنام بالفيزا للمغاربه، غادي نجاوبكم في هذا الفيديو. الجواب هو خاصها فيزا، ولكن راها سهلة وماشي شي حاجة معقده. ولكن قبل ما نهضر لكم على الفيزا، اول حاجة بلاد زوينة بزاف والشعب ديالها طيب ومضياف، وكتحس براسك مرحب بك منين ما جيتي. وزيد عليها التاريخ ديالها، شعب مستسلمش وقاتل بامكانيات بسيطة من اجل الارض ديالو، وبقى صامد حتى قدر يحافظ على الاستقلال ديالو. ولكن اللي كيعجبني اكثر هو انه هذا الشعب رغم المعاناة اللي دوز، ملي كتشوف اليوم الفيتنام فين وصلات كتفهم باللي الارادة كتقدر دير بزاف. الشعب خدام وعنده اراده قوية باش يطور البلاد ديالو، وفعلا كتشوف التطور قدام عينيك. ومن جهة اخرى عندك الطبيعة اللي ما كتصدقش، البحر، الجبال، الجزر، الحقول ديال الارز، والمدن اللي كل وحده عندها الجو ديالها. يعني سواء كنتي كتحب الطبيعة، البحر، الثقافة، التاريخ، او لا غير باغي تكتشف بلاد جديدة ومختلفه، فيتنام راه عندها بزاف ما تعطيك. وبصراحة الفيتنام كتستاهل الزياره، تستاهل انك تكتشفها براسك. ولا بغيتو ندير لكم فيديو كنشرح لكم فيه كيفاش تقدروا تدفعوا الفيزا وشنو هما الشروط والوثائق اللي غادي يخصكم خطوة بخطوه، كتبوا لي غير فيزا في ال comment وراه غادي ندير لكم فيديو.